Coucou العوينات، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا bien. ان شاء الله تتفرجوا الفيديو هذا وانتم في احسن الاحوال. بزاف بنات بعثوا لي: ريحانة كيف نحي الحشمة الزايده؟ ريحانة كيف نحي الحشمة الزايده؟ الحشمة الزايدة هي اكبر مدمر للانسان. شتو؟ اكبر مدمر للانسان، اكبر مدمر للانسان. دوكا نبداو. واش هي الحشمة الزايده؟ الحشمة الزايدة هي زعما ما تقدري تمدي رايك، تقعدي تشيخي انت واحد، والله تحسي روحك شغل خايفة، ما تقدريش تهضري، كلش فيك قلبك يخبط، تنهدي، تباني له بعد هو خايفة، هو بعد تباني له خايفة، وتهضري معاك شغل بلهجة تاع وحده خايفة، خلاص راح تموت. هكا كانت تصرالي انا وقت فات، هكا كانت تصرالي. بصح الحمد لله كي عرفت وكبرت داويت روحي، عرفت واش ندير واش ما نديرش. واش نقول لكم؟ نعطيكم الطريقة هذه اللي تبعتها انا ونجحتني وخرجت خرجتني، طيرت لي الحشمه، وليت ما نحشمش، ما نحشم من حتى واحد اختي، ما نحشمش. تلمو العرب تاعنا كنت حشمي، تكوني عاقلة وحشامه وناس ملاح و tranquille ومنا يعفسوا عليك، يعفسوا عليك. تخيلي انت وحده يسقسيها صاحبها واش تحبي تاكلي، زعما تروحي ويا restaurant ولا واش تحبي تاكلي كيما تحب، وين نروحو كيما تحب، واش نديرو كيما تحب، وين نديك كيما تحب. يكره منك، يكره، ما عندكش راي، ما عندكش راي. لازم يكون عندك راي، ما تقوليش كيما تحب، كيما تحب هذيك عبري عليها انت. واش تحبي؟ واش تحبي؟ واش تحبي؟ قولي واش حابة، قولي. ما تقوليش لا لا ما نقولش وخليه يجيب هو واش حب، ولا خليه هو يعطيني كدا. لا لا، قولي قولي، ما تسكتيش. اي حاجة حابة تقوليها ما تخميش فيها خلاص وقوليها بلا ما تحشمي وبلا ما تخافي، بلا والو. لا تحشمي، من شكون تحشمي؟ من شكون تحشمي؟ روحي ديري شوية مكياج ولبسي قندوره مليحة ولا بيجاما مليحه، الله الله، عدلي روحك، ستيكي الريحة، البارفا، ريحه النقا تضرب منك، يولي هو يحشم منك، يحشم كي يشوفك قاعدة الله الله قدامه، هو يحشم من روحه قدامك، فهمتي؟ تحشميش، كانش واحد يستاهل تحشمي منه في الدنيا هذه. تحشمي من باباك، من امك، تقادريهم، ماشي تحشمي منهم، تقادريهم. À part امك وباباك ما كانش تحشمي من حتى واحد. ما تحشميش، ما تحشميش. تلمو اللي يحشم يعفسوه، اللي يحشم يعفسوك، تحشمي يعفسوك، ما يخليو فيك والو. تعلمي تمدي رايك، ديري confiance في روحك، خاطرش اي انسان عندها confiance في روحها اي ما تحشم من حتى واحد، وما تقادر، ايه تقادر وكلش. بصح الحشمة هذيك تاع نحشم ونسكت على حقي، نحشم ونخليهم يديو لي حوايجي، نحشم ونخليهم ما نهدرش معاهم، ما نريكلامي على والو، نحشم من كلش، من اي حاجة نحشم، نحشم نهدر قدام الناس، نحشم نجمع في جماعة ونقول راي ومن بعد يوليو يضحكوا عليا، نقعد هكا في وسط الناس نحسهم يهدروا عليا كامل. هو واحد ما هو دايخ فيك، هو واحد ما هو دايخ فيك، كل واحد عايش حياته مركز مع روحه. انتي برك اللي موسوسه روحكم دايخين فيا، كيف راني نبان، كيف مانيش نبان. شوفي شتي كي تقعدي مع واحد، هذه نعطيها لك، شوفي كي تقعدي مع واحد، كي تقعدي مع واحد ما تخزريش روحك، خزري فيه هو وقعدي تقراي فيه هو، واش راهو يهدر، واش ماهوش يهدر، هذا كيف راه يخمم، هذا تخممو كيفاه، هذا هكذا. خمي خمي هكا، ماشي نتيا قاعدة معاه هي مكياج ما عرف معدول ولا لا، لا هي ما عرف اني لابسه مليح ولا لا، لا ما عرف خنفتي كيفاه تبان. تنحي المراي، تشوفي في المراي، تعاودي تحطي المراي، تعاودي دوري، تعاودي ديري المكياج، تعاودي ديري les cils، تعاودي ديري ريحه، تنوضي تقعدي تولي تباني ما فيكش، ما تقولي تولي تباني ما عندكش confiance في روحك خلاص، تولي تباني ما عندكش confiance في روحك خلاص. بالعكس بالعكس يا اختي. بنات ريحانة والله لا لا، normalement بنات ريحانة ما كانش اللي تحشم فيهم، تلمو انا وجهي مقزدر مقزدر، انا ما نحشم من حتى واحد، نقادر اللي قادرني، نحترم اللي يحترمني. غلطتي معايا تسلكي في البلاصة، غلطت معايا تسلك في البلاصة، باه نكرديلك نسا ما نكرديلكش، تسلك في البلاصة، في البلاصة تدي صرفك وتكون وش تكون، غير لما وبابا لا تقل لهما اف ولا تنهرهما، هذه غير أما وبابا هذه نطبقها عليهم. اما الناس منهم منا ما نحشم من حتى واحد، ما نحشم من حتى واحد، وندير رايي ونعيش كيما نعيش، نحب نعيش وما يحكم فيا حتى واحد، وما نخلي حتى واحد يحكم فيا. ومن الاول ندير حدود للناس، من الاول ندير حدود للناس، ما نقعدش بهلوله، ما تدخلوش عندي. مكيش حابة زعما normal، قولي في الوجه، قولي في الوجه. ديرونجاتك حاجة قوليها، ما كيش قابله حاجة قوليها، اي حاجة في قلبك حابة تقوليها قوليها، ما تدرقيش، كوني على حقيقتك. صح، ما تحشمي من حتى واحد. ما وشين هي خير، انا كل ولاد 9 شهور لحتى حشمي زعما هو واش وانتي واش. كانش اللي يحشم، ما كانش اللي يحشم، كانش. لا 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 عمري، ماشي هكا خلاص، ماشي هكا خلاص. الحشمة حاجة مليحة صح كي تكون حياء واخلاق، بصح كي تولي تمنعك تقولي الحق ولا تطلبي حقك ولا تعبري على رايك ولا هذا، ما بقاش خلاص حياء، هذه ولات خوف، فهمتي؟ ولا خوف صح. كما قال ربي سبحانه: الذين يبلغون رسالة الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. المعنى الحقيقي، المؤمن يخاف ربي، ما يخافش الناس، ما يخافش الناس. كاين بنات يخافوا من كلام الناس اكثر من خوفهم من انهم يظلموا روحهم. ربي ما قالش سكتي على حقك بما يهضروش عليك، فهمتي؟ اللي يحترمك احترميه، اللي ما يحترمكش اللي ما تحترميهش وما تقادريهش وما تقرايهش خلاص. ماشي عفسي عليه، عفسي عليه من عندي انا، عفسي عليه. طلعي روحك الله الله، لا بغا انتي ما تسوي والو، واللي قولي انا لبا وزينه وخمسة وجبريل عليا، الله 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 الله، انشقي يا ارض وبلا عيني. من الاخر ما كاش بنت المراة اللي تدي بلاصتي. وصح نوضي تهلاي في روحك، خرجي، واللي اجتماعية، اهضري مع الناس، عيشي حياتك، اخدمي لا تقدري تخدمي، ديري confiance في روحك. jamais طيحي بروحك وتقولي انا ما نقدرش وانا هكذا وانا هكذا وانا هكذا. اي الناس في 70 سنة نجحت، في 70 سنة فرج عليهم ربي وداروا حاجة في 70 سنة. ما تقولش ما نقدرش، هذه دنيا نقدروا نديروا كلش، مادام ربي اعطانا وكرمنا بعقل نقدروا نديروا بكلش، وما نحجموا من حتى واحد. مستحيه ونحترم روحي ونلبس حجابي وبقدري ومتربيه وكلش، بصح انه واحد يفرض عليا مع روحه ولا يجي يتحكم لي في حياتي وانا نحشم منه ما نقول والو، والله واحد جاي اي حاجة، اي حاجة تعب تلقيها مش هي ما تسكتيش عليها. هذا ما كان، هذا ما كان، ما لقيتوش نقول لكم فوق هكا. مهم ما تحشموش، تحشموا يندكلكم من الاخر، عندكم ما تحشموش، كاينش اللي يستاهل. هذه هي، bye bye.